السلام عليكم، مرحبا بك. تخفيض الزيادات على رسوم سيارات الزوالية. وافقت لجنة المالية للمجلس الشعبي الوطني على تعديل مشروع قانون المالية التكميلي 2020 يقضي بالتخفيف من الزيادات على الرسوم الخاصة بالسيارات السياحية الصغيرة، وتمت الموافقة على إقرار هذا التعديل في ختام اجتماع لجنة المالية مع وزير المالية ووزيرة العلاقات مع البرلمان. وخصص هذا الاجتماع الذي استمر يومين كاملين لدراسة التعديلات المحالة على لجنة المالية من طرف مكتب المجلس الشعبي الوطني، والبالغ عددها 30 تعديلا اقترحها النواب على مشروع نص القانون عقب استكمال المناقشات العلنية يوم الأربعاء المنصرم. وبعد دراسة الاقتراحات المحالة عليها، وافقت لجنة المالية على عدة اقتراحات أهمها تعديل المادة 19 من مشروع قانون المالية التكميلي، والذي تقترح فيه الحكومة زيادات في الرسوم المفروضة على الاستعمال الأول في السير بالنسبة للسيارات السياحية ذات المحرك البنزين وذات المحرك ديازل الجديدة المستوردة أو المقتناة محليا. ونص التعديل على خفض الزيادات المقترحة من الحكومة على السيارة التي تقل سعتها 2000 سنتيمتر مكعب حتى يبقى سعرها في متناول عموم المستهلكين، في مقابل الرفع من الزيادات المقترحة بالنسبة للسيارات ذات السعة الكبيرة والمعروفة بالسيارات الفاخرة أو الفخمة. أما التعديلات التي اقترحها النواب والمتعلقة بإلغاء المادة 24 التي تقترح زيادات في أسعار الوقود، فإن مكتب المجلس رفض إحالتها على لجنة المالية، وبالتالي فإنها لم تكن في أو محل مناقشة خلال الاجتماع. ووفقا لعدة مصادر من المجلس، فإن المكتب استند في هذا الرفض على المادة 139 من الدستور، والتي تنص على أنه لا يقبل اقتراح أو أي قانون مضمونه أو نتيجته تخفيض الموارد العمومية أو زيادة النفقات العمومية إلا إذا كانت مرفوقة بتدابير تستهدف الزيادة في إيرادات الدولة أو توفير مبالغ مالية في فصل آخر من النفقات العمومية تساوي على الأقل المبالغ المقترح إنفاقها. وسيتم صباح الأحد عرض مشروع قانون المالية التكميلي 2020 أمام نواب المجلس الشعبي الوطني للتصويت عليه في جلسة علنية. وفي خبر آخر، كشف وزير الصناعة والمناجم فرحات أيتالي براهم أن فاتورة استيراد السيارات مباشرة لن تصل إلى مبلغ 2 مليار دولار الذي وصلت إليه عملية استيراد قطع السيارات وتركيبها محليا. وأضاف الوزير خلال رده على انشغالات نواب المجلس الشعبي الوطني أثناء مناقشته قانون المالية التكميلي 2020 أن الحكومة لجأت إلى فرض الرسوم الجمركية والضريبية للتقليص من فاتورة استيراد السيارة عوض إجراءات المنع أو نظام الحصص، مضيفا أن الضريبة على السيارة الجديدة ستمس السيارات السياحية الفخمة وليس العربات النفعية المستعملة من قبل التجار أو الفلاحين أو غيرهم. وأشار فرحات أيتالي إلى أن مصانع التركيب الحالية لم تصل إلى 5% من الإدماج المالي الشخصي رغم استفادتها من كل الإعفاءات الجمركية والضريبية، وهو ما يعتبر استيراد مقنع دون دفع حقوق الجمركية والضريبية. أما بخصوص المواد القانونية التي تخص القطاع الصناعي المدرجة ضمن مشروع قانون المالية التكميلي لعام 2020، قال الوزير أن هذه المواد تتوافق مع استراتيجية وزارة الصناعة والمناجم التي تهدف لبسط منظومة استثمارية واضحة التي تسمح للمستثمرين الراغبين في الإنتاج في الجزائر بالنشاط بدون أي عراقيل للوصول إلى إنتاج محلي حقيقي. وأكد وزير الصناعة والمناجم فرحات أيتالي أن دفاتر الشروط المتعلقة بنشاطات تصنيع السيارات والأجهزة الإلكترونية والأجهزة الكهرومنزلية والمناولة جاهزة، وسيتم المصادقة عليها وبداية العمل بها بعد المصادقة على مشروع قانون المالية التكميلي. وأضاف الوزير أن دفتر شروط التركيب في ميادين تصنيع السيارات والأجهزة الإلكترونية
وغيرها سيسمح للمتعاملين الأجانب بالشراكة مع متعاملين محليين أو إطلاق استثمارات من أموالهم الخاصة مع شرط إدماج وطني منذ انطلاق المشروع. وهنا نشير إلى أنه أصبح بإمكان الشركات العالمية أن تستثمر وتفتح مصانع لها في الجزائر دون الحاجة إلى وجود شريك جزائري. قال إن التركيب الصناعي المحلي بصيغته القديمة في تصنيع السيارات والأجهزة الإلكترونية والأجهزة الكهرومنزلية أفقدت الدولة ملايير الدولارات، وألحق الضرر بمؤسسات وطنية كمؤسستي أوني وأونيام دون الوصول إلى أي نسبة إدماج محترمة. وأشار في الأخير الوزير إلى أن الهدف هو الوصول إلى وضع هذه المنظومة الاستثمارية من هنا إلى منتصف الصيف المقبل، مشيرا إلى أن القوانين والإجراءات هي من ستقرر بخصوص صلاحية الاستثمارات وليس قرارات المسؤولين أو حتى موافقة الوزير. أما بخصوص قاعدة الاستثمار 51.49% فقال إنها لغمت الحقل الاستثماري الوطني ومنعت حتى المستثمرين الأجانب من جلب أموالهم والاستثمار مباشرة في بعض القطاعات غير الاستراتيجية. لذا أصبحت البنوك الجزائرية العمومية هي من تمول استثمارات هؤلاء الأجانب في الجزائر، وهو ما أدى إلى أن أغلب الاستثمارات الحالية لا تحتوي أي مستثمر أجنبي بالمعنى المتعارف عليه دوليا. وأكد أن القطاعات الاستراتيجية أو غير الاستراتيجية في مجال الاستثمار الأجنبي سيتم تحديدها من قبل الحكومة بعد موافقة البرلمان الذي بإمكانه التصرف فيها لحذف أو إضافة القطاعات التي يرى أنها يجب أن تكون أو لا تكون في القائمة.